المنصة الآن لعلي البديري، ولكن الوجه الآخر رحبوا معي بالإنسان والشاعر أحمد المطوري. يا الله، الجمهور الكريم، الأساتذة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خادم كان حبيب قلبي الأستاذ الكبير والإنسان قيس المالكي لم يخطئ عندما قال المنصة تحب شعر تستنكف من الصيت. شكرا للأستاذ قيس المالكي. وأقرأ تاريخ العرب قبل الرسول، اقرأ تاريخ العرب قبل الرسول تلقى من أعمالهم سود الجمل، وبشرط من تقرأ صفحة من الكتاب تغطي وجهك بالجلاد من الخجل. سود كلهم كان أبيضهم بلال. اقرأ تاريخ العرب قبل الرسول تلقى من أعمالهم سود الجمل، وبشرط من تقرأ صفحة من الكتاب تغطي وجهك بالجلاد من الخجل. سود كلهم كان أبيضهم بلال، شيبة ماكو بروسهم من الفشل. ما أقول لك كان ما بيهم شريف، بس أقول لك كان أشرفهم هبل. رحم الله والديك. شكرا لله الذي خلقني عراقيا وليس عربيا. رحم الله والديك. فاسمع أنت يا من قلت خادمك حظ. شكرا أستاذ علي البديري. فاسمع أنت يا من قلت نحن والعراقيون أخوة. منو كذب عليك وقال لك احنا اخوان؟ منو كذب عليك وقال لك احنا اخوان؟ لا تنسب لابوي ما مسويها. منو كذب عليك وقال لك احنا اخوان؟ لا تنسب لابوي ما مسويها. بابوي توسلت امك راودت تغتاظ من قدت قميصه طراق حط بيها. منو كذب عليك وقال لك احنا اخوان؟ لا تنسب لابوي ما مسويها. بابوي توسلت امك راودت تغتاظ من قدت قميصه طراق حط بيها. بابوي العاجر تتنسى توم تجيب الارض تنقص متر من يوقف عليها. مخدة راسه كانت كوكب المريخ، السما زورقها من قد ما غفى عليها. وللحديث بقية، ولجرح الشاعر قضية. الذائقة السلام عليكم مرة أخرى. راح أحكي قصة توقف أكبر حرب. خادم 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 خادم. راح أحكي قصة توقف أكبر حرب، منكتبها على ساتر يخضر سلم. ثبتت لي نص حكام هاي الأرض عندهم نقص من جدم للجدم. راح احكي قصة توقف أكبر حرب، منكتبها على ساتر يخضر. ثبتت لي نص حكام هاي الأرض عندهم نقص من الجدم للجدم. وكم جثة تسوى القاع، كم جثة تسوى القاع أكلها الأسف، راحت ضحية ناس ما تفتهم. لما رحت زرت أمي برض النجف فاجأني واقع ما يصدق الوهم. بنية حلال وتايهة بمقبرة، بنية حلال وتايهة بمقبرة، ومن نظرة عيون الخلق تلكم. ما عدها زلمة بسدة تمشي من جت، بس كان عدها خيال عن 6 زلم. لما رحت زرت امي برض النجف فاجأني واقع ما يصدق الوهم. بنية حلال وتايهة بمقبرة، ومن نظرة عيون الخلق تلكم. ما عدها زلمة بسدة تمشي من جت، بس كان عدها خيال عن 6 زلم، شفافة مثل الطيف من الشرف، شفافة مثل الطيف من الشرف، بس ما ادري ايش طلعها من الحلم. شفافة مثل الطيف من الشرف، بس ما ادري ايش طلعها من الحلم، ووصلها ثقل اخلاقها المرحلة من القاع ما تقدر تشيل الجدم. الدفان شو تدورين؟ الدفان شو تدورين؟ قالها وبكت مثل الطفل، شو تريد ما تنفهم. طلعت قلم كتبت له فوق الارض سامحني ما اعرف احكي ويا الزلم. الدفان شو تدورين؟ رحم الله والديك. الدفان شو تدورين؟ قالها وبكت مثل الطفل، شو تريد ما تفهم. طلعت قلم كتبت له فوق الارض سامحني ما اعرف احكي ويا الزلم. والمشكلة الدفان امي طلع. المشكلة الدفان امي طلع واحتارت بين القبر والاثم. الدفان ضاج وقالها شو اسم القبر؟ همست له دور عن قبر والنعم. الدفان ضاج وقالها شو اسم القبر؟ همست له دور عن قبر والنعم. من قالها شنو يعود ليش دنقت؟ من قالها شنو يعود ليش دنقت؟ قالت له زوج ما عرف ينهزم. رد قالها مات شلون؟ من قالها شنو يعود ليش دنقت؟ قالت له زوج ما عرف ينهزم. رد قالها مات شلون؟ صاحت افا. رد قالها من قالها مات شلون؟ صاحت افا من دفنته ما شفت الجفن بي نجم. من اشر لها على القبر فرفحت، من اشر لها على القبر فرفحت وركضت له من الراس قبل الجدم. وقفت على قبر الشهيد البطل وتناثرت أعضاؤها دون علم. قالت له أطلع لا وشارب علي، قالت له أطلع لا وشارب علي أزهق وخلي بيوتهم تنهجم. أهلي وهلك بس طلعت جنازتك ذبوني مثل الماي بين الزلم. رحم الله والديك، رحم الله والديك. قالت له اطلع اطلع لا وشارب علي. خادم قالت له اطلع لا وشارب علي ازهق وخلي بيوتهم تنهجم. اهلي وهلك بس طلعت جنازتك ذبوني مثل الماي بين الزلم. ما خاف ما خاف شتالك مثل ما خفت. ما خاف شتالك مثل ما خفت. يم بابهم وقفوني مثل الإحم ظليت انام بشادر الفاتح. واقضي النهار ظليت انام بشادر الفاتحة واقضي النهار اطبخ واوزع ولم. ما خاف شتالك مثل ما خفت. يم بابهم وقفوني مثل ظليت انام بشادر الفاتحة واقضي النهار اطبخ واوزع ولم. مو بالسرى يصيحوا لي كلهم سوا، مو بالسرى يصيحوا لي كلهم سوا يضربوني وانا على العدد انقسم. مو بالسرى يصيحوا لي كلهم سوا يضربوني وانا على العدد انقسم. واخوانك ربيتهم وتعبت، اخوانك ربيتهم وتعبت رفعوا علي الايد قبل الخشم. مو ارملة يصيحوا لي ها حرمله، مو بالسرى يصيحوا لي كلهم سوا يضربوني وانا على العدد انقسم. واخوانك ربيتهم وتعبت رفعوا علي الايد قبل الخشم. ومن شالوا الشادر بعد ما نمت، من شالوا الشادر بعد ما نمت بس اغفى ايدي التوجعك تلزم. لو تدري عد من امنتني ورحت ذمة شكلتني برقبة ما تنعدم. يدفعون بابي وانا مو فاطمة. لو تدري لو تدري عد من امنتني ورحت ذمة شكلتني برقبة ما تنعدم. يدفعون بابي وانا مو فاطمة وضلوعي من صوت النفس تنثلم. وكل ساعة واحد حاط ايده علي وانا كنت بالشوف ما اللزم. كل ساعة واحد حاط ايده علي وانا الجنت بالشوف ما اللزم، يدفعون حتى جفوني لو غمضت، يطلعوا لي بدهم حتى من الحلم. والليل الليل اذا ما شاف خزرة قمر، الليل اذا ما شاف خزرة قمر رأسا تطول شوارب على النجم. الليل اذا ما شاف خزرة قمر رأسا تطول شوارب على النجم. او طردوني مثل ابليس من غرفتك، طردوني مثل ابليس من جنتك، ورجموني بحكايات ما تنحشم. ابليس استحى وصلى الفشلتي فرض. طردوني مثل ابليس من جنتك، ورجموني بحكايات ما تنحشم. ابليس استحى وصلى الفشلتي فرض، وريحة الذنب محروق ظليت اشم، وشناقة هزلة وراجعة من السبي، شناقة هزلة وراجعة من السبي، ردية تجر وحدي بقوافل يتم، ودرب اهلي اظلم ما اضطر الشمس، والخوف من الساق قص الجدم، عالهامة من تطيح ذرة ندى، عالهامة من تطيح ذرة ندى، مثل المقص نصين بيها انقسم. المطرودة من تشوف بيت الأهل، الحرمة من تشوف بيت الأهل لو ميتة هم يصير عندها عزم، ودقيت باب أهلي بعذر موتتك، دقيت باب أهلي بعذر موتتك، جاوب من على الباب، جاوب من على الباب أخوي الشهم، من قلت له أنا فلانة أختك سكت، وقال لي اعتذر ما سامع بهالاسم. ودقيت باب أهلي بعذر موتتك، جاوب منو على الباب أخوي الشهم، من قلت له أنا فلانة أختك سكت، وقال لي اعتذر ما سامع بهالاسم. وين بابهم، ين بابهم مو ضغط راسي هبط، ين بابهم مو ضغط راسي هبط، وما اريد اطول ذلتي على النجم، نمت بقفلهم يوم ضكني البرد. وين بابهم مو ضغط راسي هبط، وما اريد اطول ذلتي على الزلم، نمت بقفلهم يوم ضكني البرد، بس هم طلع مفتاحهم مو شهم. نمت بقفلهم يوم ضكني البرد، بس هم طلع مفتاحهم مو شهم. ولما صرت حفنة ضوى من الحرق، لما صرت حفنة ضوى من الحرق، قمت ادخل من الجام ما اللزم. ومن ضعت، من ضعت بس خيالي دور علي. لما صرت حفنة ضوى من الحرق، قمت ادخل من الجام ما اللزم. ومن ضعت بس خيالي دور علي، بس خيالي دور علي، فزعولي باقوا من هوية الاسم. مشاية جيتك كروة ما حصلت، مشاية جيتك كروة ما حصلت، صاير لي شهرين امشي عندك علم، اللي ينطون راتب عينهم على الشرف. من ضعت بس خيالي دور علي، الفزعولي باقوا من هوية الاسم. مشاية جيتك كروة ما حصلت، صاير لي شهرين امشي عندك علم، من ينطون راتب عينهم على الشرف، ينطون راتب عينهم على الشرف، والتعترض فايلها ما ينختم. مشاية جيتك كروة ما حصلت، صار لي شهرين امشي عندك علم، اللي ينطون راتب عينهم على الشرف، وتعترض فايلها ما ينختم. هيهات هيهات ربك يحترم مجتمع يقرأ الجهل نور وظلام العلم. أحمد المطوري شاعر يستحق كلمة شاعر بجدارة.